والله واحدة بتكفيش، كبروها على الأقل يعني، عشان المطر بكرة، في شتاء، في هواء. كثير ناس بيكونوا واقفين تحت المزرية وفيش وسع للباقي يعني. تكون موجودة بشكل أكثر. هذه يعني المظلية اللي فقط موجودة بشارع الجامعة، وطبعا ما بتكفي للعدد كبير من الناس، سواء من الطلاب او حتى من الموظفين اللي بيرتادوا الباص السريع. بدك مظلات اكثر من هيك، لانه مظلة واحدة بتكفيش. اكيد مظليه اكبر، لانها رح تكون الشتاء، يعني ما انت عارف الشتاء كثير قوي رح يجي. يعني هلا حاليا كثير ناس بيكونوا واقفين تحت المزريه وفيش وسع للبائع، فهمت علي؟ والله انا شخصيا استخدمتها مرة واحدة لما كانت كابسه مطر. بشوف انه لازم المظلات تكون موجودة بشكل اكثر، حتى ان احنا هسه داخلين على الشتاء، فاكيد يعني الناس بدهاش تستنى تحت المطر. يزيدوا مظليات، يعني تاخذنيش لو كل 100 متر او كيلو خلينا نحكي من هون للصويلح يعملوا مظليه صغيرة، مش شرط نفس الحجم هذا، عشان الناس اذا حابين يراعوا ظروف الناس طبعا. صوت عمان.